هي دائما وياي وأنا أعرف بوجودها، بس الأكثر ما يعرف بوجودها. هي وياي بأحلى لقطات حياتي. وقعت عقد كلش حلو، هي كانت وياي. تمرضت، المرضى مالتي كانت قوية، دائما هي موجودة وياي. حقيقة أنا أحبها، يعني نظارتي.